لازم تخلي في حياتك متع معينة. الإنسان مجبول على حب اللذة والمتعة، ولكن تحاول تختار متع وملذات ما تضرك. فكرة احنا تربينا عليها زمان، فكرة الشعور بتأنيب الضمير لما نستمتع بشيء، كأنه المفروض الحياة ما يكون فيها متعة. هذه متعة أصلا ربنا أوجدها في الدنيا علشان نستمتع بها باعتدال وبدون ظلم ولا أذية أحد. أما المفاهيم القديمة هذه اللي ماني عارف من فين جاتني، اللي هو لازم الواحد يعيش دائما في كده نكد. الاستمتاع هي واحدة من أهم وسائل حمد الله، أصلا من أهم الأمور اللي تربطك مع ربنا انك تستمتع بشيء وفي نصه او في اخره تقول الحمد لله.